السلام عليكم أعزائي الطلبة، إن شاء الله تكونون بصحة وسلامة. طبعاً تعرفون نتيجة للظروف اللي جاي نمر بيها البلد أو العالم كله، خلانا نتوقف بالدراسة بشكل مباشر بالصفوف الاعتيادية ونتيجة فرض حظر التجوال، لكن هذا ما يمنع أنه نحاول نتواصل إلكترونياً. نزلت المادة اللي كانت مشروحة طبعاً بالصف، وأي سؤال أو استفسار عليها إحنا طبعاً تناقشنا بيها وشرحناها أعتقد بشكل كافي. وصلنا إلى عنوان The Waterfall Models، يعني الموديل اللي المفروض نبدي نشرحه، وصارت هاي الأحداث. فإن شاء الله راح نبدي هسه بنماذج عمليات البرمجيات ونبدي نشرحها بشكل مفصل. اللي أتمنى من عندكم أنه تتفاعلون بالكلاس روم، وراح أنزل المادة على مقاطع أو فيديوية صغيرة، لأن تعرفون نتيجة للإنترنت أو ضعف تحميل الإنترنت، حتى ما تواجهون صعوبة بفتح الفولدر المرسل. طبعاً هذا الشرح راح يكون على الملزمة PDF أو الباوربوينت اللي انطيتكم إياها واللي نزلتها أيضاً بالكلاس. Software process models. There are various software development approach. اتجه إلى السلايد السابق. نعم. Defined and designed, which are used or employed during a development process of software. This approach are also referred as software development process models. Each process model follows a particular life cycle in order to ensure success in the process of software development. هاي مقدمة على نماذج عمليات البرمجيات. هناك العديد من مناهج لبناء أو تطوير البرمجيات المصممة أو المحددة، والتي تستخدم خلال عمليات تطوير البرمجيات. يشار إلى هذه الأساليب نسميها بالمودلز، أو نماذج. يتبع طبعاً كل نموذج راح تكون بلايف سايكل معينة حتى تضمن أو نضمن عملية نجاح البرمجيات أو عملية تطويرها ووصولها إلى الشكل المطلوب. أول نموذج راح نبدي ناخذه هو The Waterfall Model. طبعاً راح ناخذ هو شنو معناه، شلون راح يصمم أو شلون راح يبدي نتعامل مع هذا النموذج. The Waterfall Model, one such process used in software development is the waterfall model. Waterfall approach was first process model to be introduced and followed widely in software engineering to ensure success of the project. In the waterfall approach, the whole process of software development is divided into separate process phases. These are requirement, specification, analysis and definition, software design, implementation, testing, maintenance. في هذا النموذج، أو هو يعتبر أصلاً هذا النموذج هو أحد النهج أو النماذج العملية المستخدمة في تطوير البرمجيات، وهو يعتبر أول نموذج يتم طرحه ومتابعته على نطاق واسع في هندسة البرمجيات لضمان نجاح بروجكت معين. تنقسم العملية الكاملة لتطوير البرمجيات في هذا المودلز إلى phases أو مراحل، اللي هي التحليل والتعريف وتصميم البرمجيات والتنفيذ والاختبار وأخيراً الصيانة. All these phases are cascaded to each other so that second phase is started as and when defined set of goals are achieved for first phase and it is signed off, so the name waterfall. هنا يقصد بها
إنه كل هاي العمليات، كل عملية طبعا راح تكون بشكل متتابع، يعني كل عملية راح تنطي نهايتها إلى العملية الأخرى. يعني العملية الأولى عند اكتمالها المفروض تكتمل وتحقق أهدافها، وبعدين تبدأ المرحلة الأخرى أو المرحلة الثانية، يعني ما يصير عملية ما محققة الأهداف أو ما كاملة، نبدأ بالعملية الثانية، وهو هذا اللي نسميه، يعني من هنا جاءت تسميته بالنموذج الانحداري أو النموذج الشلال. يعني كل عملية تعطي نتائجها أو أهدافها إلى العملية الثانية. Requirement analysis definition. All possible requirements of the system to be developed are captured in this phase. Requirements are set of functionalities and constraints that the end user who will be using the system expected from the system. The requirements are gathered from the end user by consultation. These requirements are analyzed for their validity and the possibility of incorporating the requirements in the system to be developed and also studied. Finally, a requirement specification document is created which serve the purpose of guideline for the next phase of the form. طبعا في هذه المرحلة واضح من اسمها، يعني هو راح يكون تحليل المتطلبات وتعريفها. يتم تسجيل جميع المتطلبات المحتملة للنظام في هذه المرحلة. طبعا المتطلبات تشمل يعني الوظائف، القيود اللي ممكن انه يفرضها علينا المستخدم النهائي او الزبون. طبعا المستخدم النهائي اللي يستخدم النظام. يتم جمع بهذا الفيس، يتم جمع المتطلبات من المستخدم، ويشاور أيضا يعني بالتشاور مع مهندس البرمجيات حتى يحدد الطلبات أو متطلبات النظام من برمجيات ومعدات والمهام والقيود وإلى آخره. طبعا هنا لازم يكون الوصف بشكل دقيق حتى يتم عمل يعني في دراسة معينة للبرنامج. طبعا العميل في هذه المرحلة راح ينطي تصور واضح لما يقوم به من عمليات معينة، وهنا تأتي طبعا مهمة المهندس البرمجيات في استخلاص الكلام اللي يتكلمه أو الأمور اللي يضعها والأفكار من العميل وتحديدها، ولذلك هذه يتطلب مهارة عالية طبعا بالتعامل مع العملاء والقدرة على التحليل الصحيح. وهنا طبعا راح ينتج يعني دوكيومنتس أو وثيقة هي اللي نسميها هذه جدول الشروط أو المواصفات لهذه البرمجيات. ثانيا system software design. Before starting for actual coding, it is highly important to understand what we are going to create and what it should look like. The requirement specification from first phase and studied in the phase and system design and prepared. System design help in the specifying hardware and system requirements and also helps in defining overall system architecture. The system design specifications serve as input for the next phase of the model. هنا بالمرحلة الثانية طبعا راح يكون هنا تصميم، يعني تصميم وقبل طبعا قبل البدء بالترميز أو بكتابة الكود، يعني من المهم أن نفهم ما الذي سنحاول إنشاءه يعني أو ما هو المطلوب إنشاءه. طبعا هاي راح يتم دراسة مواصفات المتطلبات من المرحلة الأولى. مثل ما قلنا إحنا لازم تكون المرحلة الأولى كاملة ومن ثم نبدأ بالمرحلة الثانية. طبعا هنا راح يكون ترتيب النوافذ المختلفة للنظام وجعلها تعمل بطريقة متكاملة لتحقيق الأهداف الخاصة بالنظام، وعليه يجب أن تقوم بدراسة وتقويم مجموعة من العناصر الهامة والمؤثرة في عملية التصميم. العملية الثالثة اللي هي Implementation Unit Testing.
When receiving system design document, the work is divided in models or units, and the actual coding is starting. The system is first developed in small program called unit, which are integrated in the next phase. Each unit is developed and testing for the functionality. This is referred to as unit testing. Unit testing mainly verifies if the models or units meet their specifications. هنا بهذه المرحلة تنفيذ أو اختبار الوحدات. طبعا عند استلام يعني المستندات من لتصميم النظام راح يتم تقسيم العمل إلى وحدة أو وحدات، وهنا راح يتم ترميز أو كتابة الكود لكل وحدة يونتس طبعا من هذه الوحدات يعني أو الأكواد البرمجية. ويجب على المبرمج طبعا تمثيل الأكواد البرمجية في المخيلة من خلال أثناء تصميم النوافذ يعني. كما يجب وضع المواصفات القياسية لكتابة الأكواد البرمجية، أيضا نضعها في نظر الاعتبار مثل المتغيرات والثوابت وإلى آخره. طبعا هنا راح يكون أولا يعني تقسيم البرنامج أو البرمجيات إلى وحدات صغيرة، ومن ثم برمجتها، وفيما بعد يعني جمع هذه الوحدات حتى تحقق الوحدة الكاملة للبرنامج الرئيسي أو مواصفات البرنامج الرئيسي. نكتفي بهذا القدر أعزائي الطلبة، وإن شاء الله نكمل بقية المحاضرة في فيديو آخر. شكرا لحسن استماعكم، شكرا جزيلا.